مع الكاميرا، ما تعاودهاش، ما ديرش هذه. مع دخول شهر الصيام يتحول غالبية الجزائريين إلى مصارعين في الشوارع. ماشي مهبول، انا هضرت معك، انت مريض روح داوي يا اخو. الغضب شعارهم وينفعلون لأتفه الأسباب. شو يقيس فيا هكا يطبع فيا؟ لعبش بيدك. كاميرا النهار نزلت إلى الشارع لاستقصاء المواطنين حول الشيء الذي ينرفزهم في شهر رمضان، وحاولنا إثارة غضبهم فكانت المفاجأة. اش تشوف فيا صاحبي؟ شبهتني يا خو، شبهتني. راني شوف فيك. كنت تشوف فيا. كيفاش واش كاين كاع؟ قلبك رمضان. وش بيك يا اخو؟ انت لي وش بيك؟ علاش راك تهضر معايا؟ معايا بيدك علاش راك تهضر معايا؟ عاود عاود. عاود خلاص روحي يا اخواني، مقلق غلبني رمضان غير. غلبك رمضان انت هايا. وقيله. بابي تاكل بزاف، كرش كبير. يا روح هايا دير لي واش راك تستنى؟ شرشي لي. دير لي. شرشي لي. ها راني معاك. ها راك معايا. بالك نخدعك انا واعر يا والله، انا واعر. واعر ومربوط. واعر ومربوط. بالكرش ديالك هذه. لا لا بصحتك واقيلا، خلعتك صحتك. bien sûr تخلعني صحتي. انت تمشي تهضر معايا، خلاص روح. خلاص روح روح. Les Algériens واش نقول لك يا خويا، كاين اللي مقلق وكاين لا لا. بصح انا نشوفوا في رمضان كاين عباد حق الله غير في الطريق ومقلقين يا خو، كي يسوقوا شغل مقلقين، تدير كليون. انت مقلق ولا ماشي مقلق؟ انا شوية يا bonjour. Bien sûr هذا ما يعرفش يهضر يا خو، خلي الطفلة هذه تهضر خير منك. حكينا على les Algériens، شكون مقلق ولا ماشي مقلق؟ بزاف مقلقين مع les Algériens، surtout في رمضان. تقلق هذا geste كيما هذا، ما تقلقش يا تهضر خير منك. لا معليش يا اخو، تهضر خير مني normal يا اخو. واش حسيت كي واش حسيت كي كنت تهضر انت وكوبات لك هي la parole وهضرت هي بلاصتك؟ ودرت انا الكاميرا ما قلت له ما يعرفش يهضر هذا، هي خير منك. معليش عباكم شغل ما بيش نهضر معاك يا اخو، باك راح جنبك انا داون الناس ومقلق، شغل ما مقلق انا باك. اخو 80% من الشعب الجزائري كاع مقلق. كاع تشرشي له باك يشعل. surtout صحاب الشمه والدخان. شغل ما يحب يشم واحد يحب يشم. ما تعرفش تهضروا؟ Bien sûr هاد المصاغه ما يعرفوش يهضروا، نديروا الطفلة هذه. Est-ce que l'Algérien مقلق مشي؟ حبوا نسا نتوما. حبوش نسا حنا يا خو. تعرفش تهضر، درت لها تهضر خير منك خو. ولأصحاب المركبات نصيب أكبر في النرفزة. مقلق. كيفاش؟ راك مقلق خو. خلص الطريق واقف تقول لي بعقلك. إيه معليش خوك مقلق انت راك مقلق. راك مقلق قاري خوك، مقلق قاري نهضر معاك. إيه نهضر معاك. Oui. Oui. بعقلك صاحبي. بعقلك خو، بعقلك بعقلك. قاري. كيف ماشي بعقلي؟ قاري قاري. كيفاش هادي بعقلك؟ انت مقلق انت يا انت مقلق. انا مقلق. انت مقلق. كيف قاعد بيا انت بتاني قاري طاب تحت الدار. قد تتغير ماركات مركباتهم لكن النتيجة واحدة. عاودتها مع الكاميرا، ما تعاودهاش، ما ديرش هذه، ما تغسلوش. خلينا نهضر معاه، خلينا نهضر معاه. روح ما ترميش يدك، ما تلعبش بيدك، قالوا خلينا نهضر معاك، ما تلعبهاش مهبول، انا هضرت معاك. تخلط فيا نتنرفا، الكل هنا أثر عليه الصيام. اخويا قال لك انا مهبول، انا مريض. انت مريض روح داوي يا اخو، بلاصتك في السبيطار. بصح درت عليا وقاريت وعاود جيت. كاميرا cachée. الغضب والانفعال في عز رمضان. تضربني السوق انا، تضرب بيدك، علاش تضرب بيدك؟ اللهم اني صائم يا شباب. شنو؟ سلوك يلازم غالبية الجزائريين ويطغى على مثل هكذا تصرفات. واش دخل لي الكلمة الزايدة هذيك؟ علاش الاخر هذه؟ واش راك حاب من الاخر؟ واش راك؟ راح وسماك رانا صايمين، نبدل ساعة بساعة. ساعة بساعة. كيف يمشي ويقيس فيا هكا يطبع فيا؟ تلعبش بيدك، نطرطق لك وجهك وسماك. لتبقى علامة جزائرية مسجلة في شهر الصيام. بروفوكيتك شوية علاش بزاف؟ تهضر وجاي لعندي، انا راني في تي انت مسالك جاي لعندي. Normal مع الصيام والدخان. اي ترعد، اي ترعد. Les hommes خويا، les hommes، وكل عام وانتم.